السلام عليكم. كثير من الناس لديهم حساسية تجاه القمح، ونريد أن نعرف ما هو السبب، وأيضا نريد أن نعرف ما هي أنواع الخبز التي يكون فيها المواد التي تسبب الحساسية أقل. هذه حلقتنا لهذا اليوم. عدد كبير من الناس يعانون من حساسية تجاه القمح. هؤلاء الأشخاص يعانون من ردود فعل التهابية لبروتينات القمح، ونصنفها كالتالي على شكل 3 أنواع، وهي مرض الاضطرابات الهضمية أو ما يسمى بالسالياك ديزيز، وحساسية القمح أو تسمى باللغة الإنجليزية wheat allergy، ومتلازمة حساسية القمح غير الاضطرابات الهضمية تسمى non-celiac wheat sensitivity syndrome. الجليادين هو بروتين سكري يوجد في الكثير من الحبوب ومنها أيضا القمح، ويسبب مشكلات وحساسية خاصة. هذا المركب الجليادين، هذا البروتين السكري، كثير من الناس يشتكي منه أنه يسبب الحساسية. الجليادين أحد المركبات الموجودة في الجلوتين، هذا البروتين السكري يشكل مشكلة للكثير من الناس. حساسية تجاه القمح يصاحبها حدوث التهابات، وهذه الالتهابات المعوية لا تستقر فقط في الجهاز المعوي، ولكن أحيانا تصل إلى الدورة الدموية ويحدث نوع من الهياج والالتهابات. وهذه الالتهابات نقول الآن عصريا بأن كثير من الأمراض تستطيع أن ترجعها إلى ظاهرة الالتهاب في الجسم التي يعاني منها الآن حاليا معظم البشر. أحد المسببات قد يكون هذه البروتينات التي تسبب الحساسية الموجودة في الحبوب. هناك دراسة، وهذه الدراسة اليوم نستعرضها، تريد دراسة أن تجيب على تساؤل: هل الطريقة التي يحضر بها القمح أو الطريقة التي تحضر بها الحبوب تلعب دور؟ هل مثلا عملية التخمير تساهم بخفض البروتينات المسببة للحساسية؟ هل طريقة التصنيع تساهم بخفض الحساسية؟ هل هناك معالجة معينة نستطيع أن نعالج بها الحبوب بحيث أنها تخفض من الحساسية تجاه عند الناس الذين يستهلكون هذه الحبوب على شكل خبز أو معجنات؟ فوجدت الدراسة أمر ما كنا نعرفه في السابق، وهو أن التخمير لا يحطم هذه البروتينات التي تسبب الحساسية. كذلك إطالة فترة التخمير لا تسبب. أيضا طريقة المعالجة عندما تعالج هذه الحبوب بطرق مختلفة أثناء الطبخ أو أثناء التحضير أيضا ليس له دخل أو ليس له دور في خفض البروتينات المسببة للحساسية. هذا التساؤل الأول الذي كنا لا نعرفه. كنا نعتقد بأن تحضير الحبوب خصوصا بالتخمير يخفض من هذه البروتينات. الآن الإجابة لا. الدراسة أيضا قامت بفحص أنواع معينة من الحبوب. هذه الدراسة أرادت أن تجيب على سؤال آخر: ما هي المعجنات أو الحبوب التي تحتوي على بروتينات مسببة للحساسية أقل؟ أمامكم في الشاشة هذه الحبوب. وجدت الدراسة درست خبز الجودر والحنطة. والحنطة هي واحدة من أقدم الحبوب في العالم، موطنها الأصلي في إيران وأجزاء من أوروبا طبعا، وكانت واحدة من أولى أنواع القمح المستخدمة لصنع الخبز على الإطلاق، وأحيانا تعرف باسم فارو أو دينكل، أو يعني هي نوع من القمح. وتتمتع الحنطة بنكهة مختلفة قليل عن الويت او الحنطه الدارجه حاليا. تسمى احيانا باللغه الانجليزيه حاليا بسبليت بريد او الحنطه. وجد العلماء ان عند مقارنتها بالقمح مستوى البروتينات المسببه للحساسيه اقل من القمح، لكن القمح يفوز باكثر المركبات المسببه للحساسيه هو الاعلى. وكانت المفاجاه في الدراسه بان الراي بريد هو خبز الجودر. هذا النوع من الحبوب يحتوي على مركبات مسببة للحساسية أقل. فإذا الذي يفوز في الدراسة هذه تقول بأن خبز الجودر. هذه الدراسة أمامكم. حسب الدراسة بأن الأقل في بروتينات الحساسية بروتينات الجليادين كان
هو الخبز الجودر، ويليه الحنطة، وتليه ما يسمى السبليت بريد، وآخر شيء طبعا القمح بتراكيز مرتفعة جدا. عن طريق استخدام العلوم الزراعية سيأتي المستقبل بأنواع جيدة من القمح تحتوي على مركب أقل من الجليادين، وإن شاء الله قد يأتي المستقبل بأخبار طيبة جدا لمحبي الخبز والقمح. وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة، شكرا على المتابعة ومع السلامة.